بسم الله الرحمن الرحيم. نتحدث في هذا المقطع من شروحات موقع يوتيوب عن كيفية الاستفادة من استوديو يوتيوب في تعديل واقتصاص المقاطع وتحرير الفيديو بشكل مبدئي مباشر على موقع يوتيوب. أيضا نتحدث حول كيفية إضافة مؤثرات صوتية مباشرة من خلال استوديو يوتيوب. نرجع ثانية إلى استوديو يوتيوب النسخة القديمة، نختار المقطع الذي نرغب بالتعديل عليه وليكن هذا المقطع، ثم من أعلى الشاشة هنا سنجد عدة خيارات للتعديل وتحرير المقطع، مثلا تحسينات تعطينا إمكانية للتعديل على الفيديو بشكل عام سواء التعتيم أو التعتيم المخصص، ومن هنا يمكننا اقتطاع أجزاء من المقطع، اقتطاع أجزاء منه أو اقتصاص بعض الأجزاء في مقطع الفيديو. في هذا الجزء في الأسفل يمكننا تعديل ما نشاء من خلال اقتطاع الأجزاء التي لا نرغب بها أو إضافة أجزاء جديدة إلى المقطع. هنا يظهر التايم لاين الذي يمكننا من تحرير المقطع بشكل مباشر. يلزم دائما أن يكون متوفر لدينا سرعة إنترنت مناسبة حتى نتمكن من التحرير بشكل مباشر أونلاين. الجزء الذي نرغب بإزالته نحدد بداية الجزء ونهايته، مثلا لدينا الوقت، وقت البداية ووقت النهاية. هذا الجزء يمكن إذا ضغطنا على الأمر تم سيقوم باقتصاصه من المقطع. للاقتصاص مرة أخرى ننقر هنا. أيضا يمكن التعديل ويلزم الحفظ أو العودة إلى الفيديو الأصلي إذا لم نرغب، أو الحفظ كفيديو جديد. ننتقل لاحقا للتعديل على الصوت. إذا دائما يمكن التعديل على يمكننا أيضا التعديل على الصوت من هذه الشاشة بإضافة الصوت الذي نرغب به. لدينا العديد من المقترحات المقدمة من موقع يوتيوب، ممكن أن نستمع إلى هذه المقاطع. أي صوت نرغب بإضافته الصوت المناسب ثم نقوم بإضافته إلى المقطع. هنا بالضغط على هذا الجزء الآن سنجد أنه قد تم إضافته في الأسفل. لو قمنا بتشغيل المقطع سنجد أنه تم إضافة الموسيقى. هنا يمكننا التحكم بحيث نجعل الصوت الأصلي هو الظاهر والموسيقى تكون في خلفية المقطع. كما قلنا تحتاج إلى إنترنت سريع نوعا ما، فهنا تكون الصوت كخلفية. ومن هنا يمكن تحديد الجزء الذي نرغب بإضافة أو بالتأثير عليه في الصوت. إذا أردنا أن نظهر المؤثرات الصوتية على جزء من مقطع الفيديو فقط، وهكذا إذا تم الحفظ سيكون هنا قد تم إضافة المؤثرات الصوتية. يلزم حفظ التغييرات، وبالتالي سيقوم بإضافة هذه التعديلات وحفظها بشكل نهائي. أتمنى أن نكون قد استفدنا.
وتعلمنا كيف نقوم باقتطاع الفيديو وتحريره ثم إضافة مؤثرات صوتية بسيطة عليه من خلال موقع يوتيوب. شكرا لك.